بسم الله الرحمن الرحيم. عليه توكلت وبه أهتدي وأستعين. الشعب التونسي قال كلمته، والهيئة العليا المستقلة للانتخابات أعلنت منذ حين عن النتائج الرسمية للانتخابات التي دار رحابها في يوم الأحد الماضي، وأعلنت أيضا أني أكون أول رئيس للجمهورية الثانية وقع انتخابه بصفة شفافة، ولهذا فإني فخور جدا بما قرره الشعب التونسي، وأفهم أنه وضع على عاتقه أمانة كبرى، والأمانة دائما عبها ثقيل، عرضها سبحانه وتعالى على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. وقد أتحمل هذه الأمانة عن طيب خاطر وعن وعي بثقلها وبمستلزماتها، وأدعو الله أن يوفقني حتى أكون عند حسن ظن الشعب التونسي الذي وضع ثقته فيه. ولا يسعني أولا أن أتوجه بالشكر إلى كل الناخبات والناخبين الذين وضعوا ثقتهم فيه، وأتوجه أيضا بالشكر إلى كل الأحزاب والشخصيات الوطنية التي رشحتني إلى هذه الخطة، وأؤكد أني سأكون إن شاء الله وبتوفيق منه رئيس لكل التونسيات وكل التونسيين. وأريد أيضا أن أتوجه بالشكر إلى السيد الرئيس السابق المنصف المرزوقي الذي هاتفني منذ حين وهداني على ثقة الشعب، وأشكره ثانيا وأقول له أن الشعب التونسي لا يزال في حاجة إليه، وأنا شخصيا إلى نصائحه وإلى تعاملي معه تعاملا حضريا كما فعل. وأيضا أريد أن أتوجه إلى شعبنا سواء كان في الجنوب أو في الشمال، وأن كلنا أبناء تونس. وبلغني شيئا أسفني كثيرا وما وقع الآن في بعض المناطق في جنوب تونس، واعتقد أن هذا لا موجب له، ولربما وقع تحريكه من أيادي خبيثة. وأريد أن أذكر لكلنا ما قاله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ولهذا أنا أتوجه بنداء كما سبق للدكتور المنصف المرزوقي أن توجه بنداء مشكور إلى كل أبنائنا في الجنوب، حتى نبتعد عن كل هذه التفاعلات التي لم يبقى لها موجب، والحملة الانتخابية انتهت منذ مدة، ولابد أن ننظر جميعا إلى المستقبل. نوجه تحياتنا أخرى لشعبنا، تحيات إكبار واعتزاز وتقدير، وإن شاء الله نكون عند حسن الجميع، والله ولي التوفيق.